من أهم جوانب نشاط المؤسسة، خاصة بالنسبة لهذه المنطقة العزيزة من وطننا. سيقدم الأستاذ الفاضل حسن سيمو رئيس غرفة بمحكمة النقد سابقا والمستشار حاليا بالمؤسسة نظرة مختصرة عن تلك الجوانب. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. حضرات السيدات والسادة، كل باسمه وصفته. بعد العرض المستفيض الذي تفضل به السيد وسيط المملكة أمامكم، يطيب لي أن أقدم للحضور الكريم نيابة عن الأستاذ محمد الديدي الكاتب العام للمؤسسة بعض المعطيات الإحصائية للقضايا ذات الصلة بهذه الجهة، والتي عقب تساؤلاتكم وملاحظاتكم تسعفنا في تحديد الخطوط العريضة للتعامل مع الموضوع بالنسبة لهذه الجهة فيما سيأتي من الأيام إن شاء الله، وكل ذلك وفق الرؤى التي حددت في شعار هذا اللقاء الهام، ألا وهو الوساطة المؤسساتية دعامة للحق والمشروعية. فأي قراءة للمعطيات الإحصائية الخاصة بهذه المنطقة العزيزة من شرق المغرب، وأي تعليق يمكن أن نتقاسمه في الموضوع، والمؤسسة تعاين احتلال المنطقة وللسنة الثانية على التوالي صدارة مصدر الشكايات التي ترد عليها والتي تندرج ضمن الاختصاص. ففي سنة 2012 كانت حصة المنطقة على الشكل التالي: 221 شكاية من أصل 1673 على الصعيد الوطني، أي بنسبة 13.2%. فهل معنى هذا أن المنطقة تعرف اختلالات إدارية أكثر، أم أن الساكنة هي أكثر جرأة على التظلم والتمسك بحقوقها والمطالبة بها، أم إنها الأكثر تشبعا بثقافة الوساطة والأكثر إدراكا بمزاياها، إذ تفضل ولوج أغوارها كبديل حضاري لحل المنازعات الإدارية؟ أسئلة تفرض نفسها كان لابد من طرحها. فبالنظر إلى القطاعات المعنية بهذه الشكايات نجد على رأسها قطاع التشغيل والشؤون الاجتماعية. ف69 شكاية، أي ما يمثل نسبة 31%، تهم فقط عمال مناجم جرادة الذين يتظلمون من تأخير تحيين مستحقات الإيراد العمري أو المعاشات المترتبة عن حوادث الشغل أو الأمراض المهنية. طبيعة هذه الشكايات: أهم هذه القضايا كانت حسب الشكل التالي: 155 شكاية ذات طبيعة إدارية تمثل 70%، 35 شكاية ذات طبيعة عقارية تمثل 15.8%، 18 شكاية ذات طبيعة مالية تمثل 4.5%، 9 قضايا مرتبطة بعدم تنفيذ الأحكام تمثل 4.10%. الشكايات حسب العمالات والأقاليم: عمالة وجدة أنقاد 74 شكاية وهي تمثل 33.5%، إقليم جرادة 55 شكاية وهي تمثل 24.9%، إقليم الناظور 33 شكاية وهي تمثل 14.9%، إقليم بكان 10 شكايات وهي تمثل 8.6%، إقليم توريرت 17 شكاية وهي تمثل 7.7%، إقليم فيقيك 15 شكاية وهي تمثل 6.8%، إقليم دريوش 8 شكايات
وهي تمثل 3.6%. تصاعد عدد الشكايات بالمنطقة. منذ بداية عمل المؤسسة تطورت نسبة الشكايات المرتبطة بهذه الجهة في تصاعد من 7% إلى أن بلغت الآن 13.2%. وقد اتخذت المؤسسة 124 موقفا ما بين توصيات وقرارات، 7 توصيات، 37 مقررا بعدم القبول لعدم الإدلاء بالوثائق والمستندات، 9 مقررات بعدم الاختصاص، 12 إشهادا بتسوية الملف، 40 توجيها لوزارة التشغيل وصناديق الاحتياط قصد تسوية الإيرادات. ومن الأكيد أنه باستثناء قضايا مناجم جرادة فإن المنطقة لا تختلف عن باقي الجهات، إذ تشترك معها تقريبا في الإشكاليات التي تم رصدها في تصريف الشأن الإداري، وهي كالتالي: قضايا نزع الملكية والاعتداء المادي وتصاميم التهيئة، قضايا الوضعيات الفردية للموظفين، بعض قضايا تنفيذ الأحكام، طلب شهادة إدارية لتحفيظ عقار. ومهما كانت المسافة بين الواقع والمأمول فإن النظر صعب ووعي ولتجاوز حواجزه لاستدعاء الأمر ما يلي: تعبئة وقناعة راسخة بما تفرضه المسؤولية الإدارية، إيمانا بأن الإدارة مصلحة للمرتفقين لا إدارة مصالح، تفهم المواطنين بأن الإدارة تعمل من أجل المشروع من المطالب. الآن بعض التوصيات التي صدرت بالنسبة للإشكاليات التي طرحت في المنطقة. تركزت هذه التوصيات على الآتي: تعزيز مبدأ استمرارية المرفق العمومي، وبالمقابل استمرارية الوفاء بالالتزام. التعويض عن الاعتداء المادي، إذ أكدت المؤسسة على أن على السلطة قبل الإقدام على استغلال أملاك الخواص أن تعمل على تسوية وضعيتها من خلال سلوك المساطر القانونية في نطاق إجراءات نزع الملكية والاستئذان في الحيازة المؤقتة، وإيداع مبلغ التعويض المحدد المنصف والعادل. إلزام الإدارة بتسوية الوضعية الإدارية لموظفيها، والتي لا يمكن للمعني بالأمر تحمل تبعات تأخرها في القيام بالمتعيين بعلة صدور مقتضيات قانونية جديدة مخالفة. طلب إعادة النظر: لا يمكن أن يوقف إجراءات تنفيذ أي حكم، وعلى الإدارة بمجرد أن يصبح الحكم قابل للتنفيذ أن تبادر إلى ذلك تجسيدا للمقتضيات الدستورية الواردة في الفصل 126 من الدستور، التي تنص على سمو القانون وعلى أن الأحكام النهائية ملزمة للجميع، ولذلك على سلطة الوصاية أن تربط المصادقة على الميزانية، طبعا ميزانية مجالس الجماعية، بجدولة المبالغ المحكوم بها في الميزانية. كون الإدارة عمدت إلى هدم بناء أنجز بترخيص إداري وبدون أن يصدر قرار بذلك، ومن غير أن يخول للمعني بالأمر حق المنازعة والطعن فيه، يعتبر خرقا للمساطر القانونية المعمول بها، مما يتعين معه إنصاف المشتكي وإرجاع الحالة إلى ما كانت عليه. أما بالنسبة للقضايا الأخرى فقد عالجتها المؤسسة على هذا النحو
وبطرق مختلفة طبعا وحسب كل حالة على حدة. أشكر حسن الإصغاء. السلام عليكم ورحمة الله تعالى.